محدش عارف العربية اللي انت راكبها فلوسها جبتها ازاي. محدش عارف النجاح اللي انت وصلت له دفعته قدامه قد ايه. محدش عارف مرتبك اللي انت بتاخده نصه رايح على ايه. محدش عارف بتعبك، محدش عارف بقلة راحتك، محدش عارف بالأرق اللي انت فيه، محدش عارف عشان تتجوزي الجوازة دي او توصلي للصورة اللي انت حطاها مع شخص بتحبيه انتوا عشتوا ايه. وعشان محدش عارف كل ده ما نشيرش اي حاجة عن حياتنا. فيديو مهم، فيديو بعيد عن محتوى المرأة، فيديو حقيقي. محدش يتكلم عن جوزه، عن حبيبه، عن فلوسه، عن شغله، عن اي حاجة قدام الناس. ويستحسن الواحد يمثل. اي حد يسأله انا تعبان، انا كنت بكشف، انا عامل تحاليل، انا العربية جايبها قسط، حتى لو انت مكيشاها جبتها قسط، انا معرفش ايه. الناس عايزة كده، لان الناس ما تعرفش الضريبة اللي انت دفعتيها عشان تبقي كده. فعشان محدش عارف حاجة لازم يتقال لهم كده. شيروا الفيديو.